الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من جنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك يا سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين كما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان أحد يعلمكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وصحبه والآيات والقرآن والقلم تعرف البلاء والوباء والقحط والنار والألم اسم مكتوب مرفوع مشكور منبوذ في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطل مقدر منور بالمشرق والمحرم شمس الضحى بدر الدجى كبر العلا الهدى كافي ومصباح الظلم جميل السجن شفيع المنفع الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق فكره والمعراج خطره وسيلة المنفى مقامه وفوق الشيء قلوبه والمقصود
وجوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين حنيس الغيبين رحمة للعالمين رحمة العاشقين مراد المستعقين مراد المستعقين يا راجع المستقيم بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حيث جميع حسانه سلم الله تسليما اللهم صل على وسلم عليك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر